حسبك فارفع الكفين له، والله ما خابت لديه المسألة. الناس تكره منك سؤلك دائما، ويحب جل جلاله أن تسأل. الله من أبويك أرحم فاصطبر، وجه الصبور مع الرضا ما أجملا. فامسح دموعك يا أخي متفائلا، فغدا بحول الله تفنى المشكلة. تمد لغيره متذللا. كأس السعادة سوف يسقى الذي ما فرقت شفتيه هذه الحمدلة. من يتق الرحمن يرزقه الهدى، ويهبه في الله حسبك فارفع الكفين.